السلام عليكم بنات. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين مزيانين، اموركم كامله مزيانه وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله فيديو جديد على القناه. غبرت عليكم بزاف ولكن غير مع الوقت وصافي والله ما كنساليش باش عندي بزاف فريمون بزاف ديال الفيديوهات عندي في التليفون، ولكن راه والله ما كنسالي باش غير كنقادهم المونتاج كيشد الوقت، فريمون كيشد الوقت ديال بصح. وهادشي اللي كاين البنات. كي دايرين نتوما؟ لاباس عليكم بخير؟ كي دوزتو النهار ديالكم؟ كتوجدوا شي حاجات لرمضان؟ دابا رمضان على الابواب، مبقى ليه والو. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحه والسلامه وطول العمر يا ربي، ويرفع علينا هذا الوباء ويشافي جميع امراض المسلمين يا رب. مهم الفيديو ديال اليوم غيعجبكم بزاف. في العطله، هاد الفيديوهات هادو ديال العطله، ديك العطله اللي دازت صراحه ما ساليتش حتى دابا، حتى اليوم عاد كنت صافي ولا حتى نمونطي الفيديو، حيت كل نهار كنقول اليوم غدا اليوم غدا، السيمانه كامله اصلا ما كنساليش. دونك بقات عندي اليوم وغدا الحد لي شويه يعني كنرتاح فيها. داكشي علاش قلت غندير المونتاج لهذا الفيديو هذا باش تشوفوا. كيف ما شفتوا معايا مشيت لاسفي، ديجا مشيت ليها ديك المره وصورت لكم الفيديو تما، ولكن واخا هكاك ما صورتش بزاف. وكانوا عندي فيديوهات ومسحتهم هكا صافي، ما بقيتش مونطيتهم ومسحتهم من التليفون. صافي هنايا ملي مشيت هكا درت لكم عاوتاني شي فيديوهات زوينين اللي غيعجبوكم. تشوفوا المدينه تكتشفوها معايا، اللي ما عمرو مشى ليها صراحه اسفي مدينه زوينه بزاف فريمون. يعني كنصحكم اللي بغى يبدل الجو واللي بغى يكتشف لا في، يكتشف الحضارات، يكتشف يعني بزاف ديال الحوايج. فريمون اسفي زوينه وفيها بلايص واعرين خاصهم صراحه. ما صورتش لكم انايا بزاف. وهذا الشيء اللي كاين. واسفي طبعا معروفه بالخزف. يعني اسفي هذا الشيء راه باش معروفه الخزف، هذا الشيء كيتباع فيها بزاف. وهنا راه مازال ما وريتكم صراحه بزاف د الحوايج. غير خديت لكم مقتطفات حيت كانت هنايا كنسميوها المدينه في اسفي، كانت عامره الدنيا بزاف داك النهار فاش مشينا. وداكشي علاش غير كناخذ هكا مقتطفات وصافي. ما كنبغيش نشد معايا الناس في الفيديوهات، غير بغيت نوريكم هكايا شنو كاين وباش كتميز المدينه يعني. وهذا الشيء اللي كان بغيت نقربكم منها اكثر. وصراحه البنات كنصحكم البنات اللي ما عمرهم مشاو لاسفي يمشيو يزوروها، حيت جو سوي سيغ سيغتان بلي غتعجبكم بزاف. واحد المدينه زوينه صراحه. بيرسونيلمون حنا كاملين في الدار يعني كاري كتوصل العطله كنبغيو نمشيو، حيت كنبدلوا الجو فيها، واحد الجو اللي زوين بزاف، جو خطير. وهذا الشيء اللي كاين البنات. هنايا دخلنا درنا العشاء. في الفيديو هذا شاركت معكم دو جور سكسيسيف، شاركت معكم بحال قلت اليوم وغدا. يعني شنو درنا اليوم وغدا؟ دخلنا درنا الحوت وسلاطات هكا طبيله. وهذا الشيء اللي كان تعشينا ومشينا نعسنا الغد ليه وجدنا الكوطي باش نمشيو ناكلوه. هكايا في سيدي بوزيد واحد المنطقه اللي معروفه في اسفي كامله، كلشي كيعرفها. واحد المنطقه اللي زوينه بزاف البنات والله. فيها البحر كتفوجي فيها هاد البلاصه الفوق. معروفه فيها الالعاب ديال الدراري الصغار وكذا، يعني كتجيبوا ليها الدراري الصغار كيلعبوا فيها وداكشي وصافي. هادشي اللي كاين فيها كذلك دي كافي دي ريستورون، فيها بزاف ديال الحوايج، فيها النافوره تما، فيها بزاف د الحوايج، ماشي غير كاغي ما جديتش لكم صراحه. كلشي كبير بزاف، سيدي بوزيد راه كبير بزاف. حنا بقينا في ديك البلاصه وصافي. هنا الكوتي درنا الشفنج، حيت الشفنج كان كنسميوهم ايدرنان، كانوا دوك الايامات، داكشي علاش درنا السفنج. معروفين ايدرنان بالسفنج. هكا خدينا الليمون في الطريق فاش كنا جايين، كيكه شكلاط قهوه. كيف ما قلت لكم البنات ايدرنان معروفين في تفراوت، يعني كيديروهم الناس الامازيغيين في تفراوت.
داكشي علاش درناهم حتى حنايا. ايوا صافي هنايا درت لكم عاوتاني واحد الدويره خفيفه في سيدي بوزيد الفوق. هنايا كيف ما قلت لكم دينا كنتمشاو هكا باش نمشيو نهبطوا لراس اللفعه. راس اللفعه هو لتحت ديال سيدي بوزيد. صراحه ما كانش هذا راس اللفعه دابا داروه تقريبا هادي عام باش قادوه ولا زوين بزاف بزاف البنات، ولاو كيهبطوا ليه الناس وداك الشيء صراحه ولا مفوج. ايوا هادشي اللي كاين هو البحر كيف ما قلت لكم. صافي هنايا بنا راس اللفعه، وخليكم مع الفيديو باش تشوفوا كل شيء صراحه. بلاصه اللي واعره واعره ميمكنش تجيب الاسفي وما تجيوش لهنا سيدي بوزيد. وجبتو مع راس اللفعه واحد البلاصه زوينه، واحد المنظر زوين كيكون مع ديك العشيه مع ديك 6 7. المهم فاش كيقرب المغرب في وقت الغروب كيولي المنظر زوين بزاف. ايوا هادشي اللي كان. خليكم مع الفيديو حتى الاخر وفرجه ممتعه.